اهلا وسهلا بمتابعي لبرنامج يا رب الله. مرحبا بكم مع وصفه جديده اللي غادي نحضروا مع بعض اليوم. كيف العاده اليوم غادي نحضروا مركز الليمون الحامض. كنتمنى تعجبكم هذه الطريقه وتجربوها حتى نتوما لداركم ولذاتكم. ندوزوا للمقادير وطريقه التحضير. غادي ناخذ الحامض نبداو نحكو فيه. غادي ناخذ غير القشره الصفراء والقشره البيضاء نحاولوا ما نقيسوهاش. كناخذ القشره الفوقانيه الصفراء، البيضاء كتكون شويه مره ولا مره. كنستمروا حتى كنكملوا الكميه ديال الليمون اللي عندنا اولا حامض الليمون باش ندوزو نعصرو اللي غيت. بعد ما حكيت قشرة الحامض او قشرة الليمون، حكيت الكميه اللي عندي حكيتها، غادي ندوز ناخذ الليمون الاخر قسمته اللي بقى لي الليمون كامل قسمته على جوج وغادي نعصروه. غادي باش ناخذ العصير ديالو. غادي نستمر حتى نعصر الكميه كامله. بعد ما طحنت الكميه ديال الليمون اللي عندي حامض الليمون، غادي نحاول نزول هاد الزريعه اللي او البودر ديال الليمون. كناخذ هاد اللوب ما كنرميهش، كنضيفو القشور اللي حكيت. هذه هي الكميه اللي حصلنا عليها ديال العصير ديال الليمون. غادي نضيفوه للقشور. غادي ناخذ العصير ونضيفو لهاد القشور اللي حكينا ديال الليمون الحامض. هاد البودره باش ما تمررش لينا العصير. وغنضيفو عليه سكر حبيبات اولا سكر سنيده. كيف ما كتشوفوا هنا انا دائما كنستعمل هذا السكر البني، ماشي ضروري كتستعملوا السكر الابيض. كنخلطوا الكل جيدا، كنغطيوه وكنحتفظوا به عفوا على جنب في كوزينه، ماشي في الثلاجه، غير خارج الثلاجه في كوزينه اولا في المطبخ. كنغطيوه وكندوزو كل مره كنحركوه، دائما كنحركوه حتى الصباح. مثلا حضرناه في الليل، في الصباح كنخليوه حتى الغد كيتركز لينا السكر مع قشور الحامض، ومن بعد كنستمروا باش نكملوا الوصفه. كنبقاو بس على استمرار، كل مره كندوز. كتكون انت جالسه في كوزينه كدوزي كل مره تحركي معاك باش هاد السكر ما يبقاش غير في القاع، هكا ينسجم مع القشور. غنغطيوه لهاد الشكل صافي ونحتفظوا. مركز الحامض عندنا خليناه ليله كامله على هذا الشكل. قشور الحامض اولا الليمون الحامض اللي حكيناهم ضفنا لهم سكر حبيبات اولا سنيده وخلطناهم مع بعض. دابا غادي ندوزو باش نطحنوهم
نطحنوا الكل في الخلاط الكهربائي. غادي ناخذ الكاس ونفرغوا فيه هاد الكميه اللي عندنا. بعد ما فرغنا الكميه كامله هنايا في الكاس، غادي نضيفوا عليها لتر ديال الماء. غنبدا نضيفو شويه بشويه، نطحنو ونضيفو حتى كيطحن لينا مزيان. نطحنو الكل جيدا. بعد ما طحنت الكميه كامله وضفت عليها لتر ديال الماء، غادي ندوزو نصفيوها. غادي ناخذ انيه وناخذ مصفات وغادي نصفيو باش نحيدو داك الشوائب ديال الليمون اللي كتبقى لينا الفوق. ونعاود نوليو نطحنوهم ثاني من جديد. شفتوا انا كيخرج هذا اللون هكا لحقاش ضيفه ليه السكر البني. كنستمر حتى كنكمل كلشي. بعد ما طحنت كلشي كنحصلوا على هاد الكميه هذه، كناخذها وكنفرغها من جديد في هذا الكاس اللي طحنت فيه هكا باش نخويها ولا نملأ بها هاد اللي غادي نعملوهم في كونجيلاتور. هاد لي ساكيت انا عندي على شكل هاد لي ساكيت هادو اللي غنعمر. كيف ما يمكن لك تعمري هادو المربعات اللي كنستعملوا نحضروا بهم الثلج كيكونوا في الثلاجه. انا غنملأ بها هاد الساكيت هادو على هاد الشكل وغندخلهم الكونجيلاتور. هاد لي ساكيت كنستعملوهم ملي كنبغيو نديرو هاد لي غياتشو اولا الثلج. كنستعملو هذا باش كنحضروا بهم الثلج، مكعبات ديال الثلج. كنستمر حتى كنكمل الكميه ديال السائل اولا مركز الحامض. كيف ما كتشوفوا الكميه اللي حصلت عليها ديال لي ساكيت هما هادو. كناخذوهم على هذا الشكل وكنديرهم في كونجيلاتور حتى كيتجمدوا لينا، وملي كنكونوا محتاجينهم كناخذوهم. كتاخديهم كتستعملي على حساب القدر اللي بغيتي. كتستعملي عصير لترو اولا هذا كتاخدي 4 اولا 5 على حساب الجهد ديال العصير كيفاش بغيتي يكون مجهد اولا خفيف. كتزيدي عليه الماء اولا كتضيفيه كذلك على مثلا على تفاح اولا بغات ديري تفاح بالليمون بالحامض وهكا، اولا الليمون ضيفي عليه كذلك الحامض، البرتقال ضيفي عليه كذلك الحامض. وهذه هي الوصفه ديالتي اليوم. كنتمنى تعجبكم وتروق الذوق ديالكم وتجربوها حتى نتوما للدار ديالكم ولوليداتكم والعائله ديالكم. والناس اللي كيدخلوا اول مره كيشوفوا القناه ما ينساوش يشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللايك بالفيديو وكذلك التعليق. كنخليكم على خير الى وصفه قادمه باذن الله.